سان اوغينكي ديسكا. معكم وي ام جابانيز كالتشر كلوب جامعة القضايا. الحصة ديال اليوم غنقراو فيها البارتيكول دي. كنا ديجا خدمنا البارتيكول دي في جرامر 7 وقلنا كنستعملوها مع وسائل النقل. اليوم غنشوفوا واحد الاستعمال اخر ليها اللي هو البلاصه، وغتعقلوا بلي ديجا درنا بارتيكول اي اللي قلنا هي ديال البلاصه. اذا شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو ان اي كنستعملوها فاش كتكون البلاصه اللي كنهضروا عليها وجهه ديال الفعل، زعما ديستيناسيون. مثلا الا قلت واتاشيوا دايغاكو اي ايكيماس، كنعني بلي انا غادي للجامعه. هنا الجامعه وجهه ديال الفعل ايكيماس. ولكن فاش كنستعملو دي مع البلاصه كتكون ديك البلاصه هي اللي كيطرا فيها الفعل، هي اللي كتوقع فيها لاكسيون. اذا بحال قلنا اي هي حرف الجر الى ولا preposition to، و دي هي حرف الجر في ولا preposition in at ولا on. نشوفوا مثال. ناخذ الجمله ديال الحصه الفايته واتاشيوا بيتزا او تابيماس، انا كناكل بيتزا. الا بغينا نقولوا انا كناكل بيتزا في الريستورون، هنا ريستورون هي البلاصه اللي واقع فيها الفعل ديال تابيماس، اذا غنستعملوا البارتيكول دي. الجمله غتكون واتاشيوا ريستوران دي بيتزا او تابيماس. واتاشي الفاعل والبارتيكول ديال الفاعل، ريستوران البلاصه فاش واقع الفعل، دي البارتيكول ديال البلاصه، بيتزا مفعول به او البارتيكول ديال مفعول به، و تابيماس هي فعل اكل في المصفون. اذا قلنا البارتيكول دي كتدل على البلاصه فاش واقع الفعل، وهي كتجي مورا البلاصه وقبل من لاكسيون. اذا ستركتور كتكون البلاصه عاد البارتيكول دي عاد لاكسيون. نشوفوا دابا شي امثله. المثال الاول واتاشيوا اوتشي دي تيريبيو ميماشتا. واتاشي هو الفاعل والبارتيكول ديالو، اوتشي هي الدار، دي البارتيكول ديال البلاصه، تيريبي هو المفعول به التلفازه او البارتيكول ديال المفعول به، وميماشتا هو ميماس في الباست. هنا الفعل ديال تيريبيو ميماشتا زعما لاكسيون ديال انني تفرجت في التلفازه، هاد لاكسيون وقعت في الدار، داكشي علاش درنا اوتشي دي. اذا انا تفرجت في التلفازه في الدار. المثال الثاني موريسان وا دايغاكو دي ايغو بنكيوشيماس. اذا موريسان كيقرا لونجلي في الجامعه، اذا الجامعه هي دايغاكو هي البلاصه فاش كيوقع الفعل ديال بنكيوشيماس، داكشي علاش درنا البارتيكول دي مورا دايغاكو. المثال الثالث سعيد سان وا كيوشيتسو دي نيهونغو هاناشيماس. كيوشيتسو هي الكلاسروم، هي القاعه ديال الدرس. نيهونغو هي جابانيز وهاناشيماس هي كيهضر، اذا سعيد سان كيهضر بالجابانيز في القسم. المثال الرابع مراد سان وا توشوكان دي هون او يوميماشتا. اذا مراد سان قرا كتاب في المكتبه. هنا توشوكان هي البلاصه فاش كيوقع الفعل ديال هون او يوميماشتا، هي البلاصه فاش كيقرا مراد سان الكتاب، داكشي علاش درنا موراها البارتيكول دي. ماكي سensei wa soup de ichigo o kaimashita. هنا ماكي سensei هي فاعل و بارتيكول ديال الفاعل، سوب هي البلاصه فاش طاري الفعل، دي البارتيكول ديال البلاصه، ايتشيغو هو الفريز و بارتيكول ديال المفعول به اللي هو ايتشيغو، و كايماشتا هو كايماس في الماضي اللي هو شرا. اذا ماكي سensei شرات الفريز في السوبر مارشي. هنا كاين البلاصه عاد البارتيكول دي عاد لاكسيون ديال ايتشيغو او كايماشتا ديال انها شرات الفريز. الا بغينا نسولو على البلاصه فاش واقع الفعل كنستعملو دوكو دي. دوكو حيت غالبا كتعوض البلاصه في السؤال، و دي حيت هاد البلاصه هي اللي واقع فيها الفعل، اذا كنسولو دوكو دي. دوكو دي ما تخلطوهاش مع دوكو اي اللي كنسولو بها على الوجهه ديال الفيربس ايكيماس كيماس وكايريماس، ولا مع ناندي اللي كنسولو بها على وسيله النقل. مثلا رضا سان وا دوكو دي سوشي و تابيماسكا. هنا كنسولو رضا سان فين كياكل السوشي، اذا كنسولو على البلاصه فين كطرا لاكسيون ديال سوشي و تابيماس، داكشي علاش استعملنا دوكو دي. رضا سان وا دوكو دي سوشي و تابيماسكا، ما تنساوش كا البارتيكول ديال السؤال. الجواب يقدر يكون رضا سان وا سوشي ستوا دي سوشي و تابيماس. سوشي ستوا هي سوشي ستور، المحل ديال السوشي. اذا هنا دوكو عوضناها ببلاصه، البلاصه فاش كيوقع الفعل ديال
sushi o tabemasu. ندوزو دابا للكايوا. هاد الكايوا عندنا فيها ميدوري وهانا. كونبان باب مراكش اي ايكيماس.いいですね。バブマラクシュで何をしますか？買い物をします。そうですか、いいですね。何を買いますか？マキ先生の誕生日プレゼントを買います。そうですか、いいですね。土曜日パーティーをします。ぜひ来てください。ありがとうございます。はい、行きます。どこでパーティーをしますか？何時からですか？うちでします。午後2時からです。わかりました。楽しみです。في لا ريبليك الاولى عندنا كونبان باب مراكش اي ايكيماس، يعني هاد الليله ولا هاد العشيه غنمشي لباب مراكش. لا ريبليك الثانيه اي دسني باب مراكش دي ناني يوشيماسكا، زعما مزيان اشنو غادي دير في باب مراكش. الا لاحظتوا في لا ريبليك الاولى باب مراكش كان وجهه ديال الفيرب ايكيماس، داكشي علاش درنا حداه البارتيكول اي، ولكن في لا ريبليك الثانيه درنا حداه البارتيكول دي، حيت هي البلاصه اللي غيدار فيها الفعل شيماس، يعني اش غادي دير في باب مراكش. في لا ريبليك الاولى انا غنمشي لباب مراكش، اذا هي كانت وجهه في لا ريبليك الاولى، كانت وجهه في لا ريبليك الثانيه البلاصه فاش دار الفعل. لا ريبليك الثالثه كايمونو شيماس. كايمونو هو شوبينغ، وفي الجابانيز راه كيقولوا حتى شوبينغ، يعني ممكن تقولوا شوبين او شيماس ولا كايمونو او شيماس. لا ريبليك الرابعه سو ديسكا اي ديسني ناني او كايماسكا، يقول ليه بصح مزيان اشنو غادي تشري؟ ماكي سensei نو تانجوبي بريزنتو كايماس. هنا عندنا ماكي سensei نو البارتيكول ديال الملكيه، تانجوبي بريزنتو هي الكادو ديال عيد ميلاد، اذا بغا يشري الكادو ديال عيد ميلاد. سو ديسكا اي ديسني دويوبي باتيو شيماس زي كتي كوداساي. دويوبي هي السبت، باتيو شيماس هي غنديرو حفله، اذا نهار السبت غندير حفله. زي كتي كوداساي هي عافاك اجي، ضروري خصك تجي. اريغاتو غوزايماس هاي ايكيماس، شكرا بزاف، ايه راه غنمشي. دوكو دي باتيو شيماسكا. هنا دوكو دي كنسولو به على البلاصه فاش غيديروا الحفله. نانجي كاراديسكا، نانجي كاراديسكا كنسولو بها على الوقيته. اوتشي دي شيماس، اذا غنديروا الحفله في الدار. كوكو نيجي كاراديس، اذا الحفله غتبدا مع الجوج. وكاريماشتا تانوشيمي ديس، اذا صافي فهمت. I'm looking forward to it. ميناسان دابا ندوزو لي نشو جوج سلايدز اللي جايين نديرو فيهم بوز حتى تجاوبوا، ومن بعد كملوا الفيديو باش نصحوا. غامباتي كوداساي. السؤال الاول فيه دوكو دي ايغا ميماسكا. اذا هنا كنسولو فين غتشوف ولا كتشوف الفيلم. اذا بلاصه دوكو غنديرو بلاصه، ومورا بلاصه ضروري خصنا نديرو دي. مثلا غنديرو شيبويا دي ايغاو ميماس، حيت شيبويا هي البلاصه اللي كيوقع فيها الفعل ميماس ولا لاكسيون ديال ايغاو ميماس. غنديرو مورا شيبويا البارتيكول دي، اذا شيبويا دي ايغاو ميماس. السؤال الثاني دوكو دي ساكانا نو تاجين او تابيماشتاكا. هنا سولنا على البلاصه بدوكو دي. ساكانا نو تاجين، ساكانا هي الحوت، نو بارتيكول ديال الملكيه، و طاجين عندني فين كليتو طاجين ديال الحوت، ولا فين كليتي طاجين ديال الحوت. هنا مثلا نقدروا نجاوبوا واتاشي نو اوتشيدي ساكانا نو طاجين او تابيماشتا، ولا اي بلاصه بغيتو. غير ما تنساوش ديروا مورا البلاصه البارتيكول دي، وما تنساوش تحيدوا كا ديال السؤال. السؤال الثالث عندنا فيه فراغ كوهيو نو ميماسكا. هذا سؤال كنسولو فيه على البلاصه فين كتشرب القهوه. اذا غنقولوا دوكو دي كوهيو نو ميماسكا، وفي الجواب خصنا نديرو بلاصه، والبلاصه ضروري تكون موراها البارتيكول دي حيت هي باش كيوقع الفعل. اذا غنجاوبو كايشا دي كوهيو نو ميماس. السؤال الرابع عندنا فيه فراغ دي نيهونغو بنكيو شيماشتاكا.
هنا عندنا دي، اذا قبل منها غتكون دوكو، حيت حنا كنسولو هنا على البلاصه فين قريتي الجابونيه. دوكو دي نيهونغو بينكيو شيماشتاكا. الا بغينا نجاوبو مثلا غنديرو دايغاكو دي نيهونغو بينكيو شيماشتا، قريت الجابونيه في الجامعه. السؤال الخامس عندنا فيه اوتشي دي ريبورتو كاكيماشتاكا، يعني واش كتبتي الغابور في الدار. في الجواب على هذا السؤال عندنا ايه توشوكان. اذا بحال الا بغينا نقولوا لا، راه كتبت الغابور في المكتبه، حيت توشوكان هي المكتبه. اذا اش غنديرو مورا توشوكان؟ خصنا نديرو بارتيكول دي، وقبل من البارتيكول او غنديرو لوبجي ديريكت اللي هو ريبورتو. ريبورتو اذا غيكون الجواب ايه توشوكان دي ريبورتو كاكيماشتا. اذا لا، كتبت الغابور في المكتبه. السؤال الاخر عندنا فيه كينو نانيو شيماشتاكا، اذا البارح اشنو درتي؟ وفي الجواب عندنا البارتيكول دي، اذا خصنا نقولوا بلي راه درنا شي حاجه في شي بلاصه. مثلا غنقولوا كينو اوتشي دي ايغاو ميماشتا، البارح تفرجت في فيلم في الدار. ما تنسوش ديروا بلاصه قبل البارتيكول دي وموراها ديروا اون اكسيون. تقدروا تجاوبوا باي فعل بغيتو، حيت هنا السؤال كان فيه شيماشتا، غير ما تنسوش ديروا الفيرب في الماضي. ميناسان كيونو جوغيو وا اواريماشتا، ميتي كوريتي اريغاتو غوزايماشتا، ديوا ماتا رايشو.